المغرب. السلام عليكم. ايش فيك يا اخوي؟ ما بيا شي خويا، بس انت من وين؟ ليش قاعد هنا؟ ها يبا، انا من دولة الكويت. يا هلا بك، وانت خاله منين؟ خيتي انا من السعوديه. يا حياكم الله، اهلا وسهلا بكم، على راسنا، احنا اخوتكم من العراق. بس انتم ليش قاعدين هنا؟ واللعبة راح تبدا ويصفر الحكم. الملعب بجمهور وايد وما في تذاكر. تعينا عليكم ومشينا. لا مديحه. ها. لا، وين نمشي؟ ها. تذاكر، عساكم على تذاكر. لا يا اخوي، لا ما يصير، هاي تذاكركم، مشكورين. لا يا اخوي، صديق كذي، عساك على تذاكر، هاي مالتي ومال مرتي، روحوا دخلوا بيت اثنينكم. مشكورين يا اخوي. حياكم الله. بذمتكم. اهلا وسهلا. تدللون. كلنا اللي بيكم. ما سوينا نشوف اللعبة يا المعزب. نشوفها بالتلفزيون. ها. خطارنا عم بالتلفزيون. خطارنا نشوفها بالتلفزيون، احنا نزلك. خطاركم، ايه، اهم شيء خطار. يقول لك وراك الرجل العظيم هذا. ايه والنعم.